السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة يوميات منى. في هذا الفيديو غادي نحضر معكم سلطات بالقرنبيط ولا زهرة الشيفلور. كما كتشوفوا هانتوما راه باقيه طريه، مازال طريه زوينه وتبارك الله ما شاء الله بيضه هانتوما. بالنسبه للزعلوك ديال الشيفلور راه عندي في القناه، اللي بغى يشوف الطريقه راه منزله في القناه. الشيفلور مشرمل. هنايا غادي ندير معكم 3 ديال الانواع ديال السلطات. المهم تابعوا الفيديو حتى الاخر حتى هما كيجيو زويونين. رافقوا بهم اي الاطباق ديال اللوبيا، العدس، الحوت، اي طبق في جناب الطبله في طبيصلات كيجيو حتى هما زويونين. باش ما نطولش الفيديو غادي نحيد له هاد الوريقات هادو، غادي نغسلو مزيان، حنديرو الشجيرات صغيورين ونديرو يتسلق في الماء مملح، في الماء والملح. اللي بغا يدير واحد الفص الثوم يدير. صافي راه الطريقه ديال التسليق معروفه، غير ما تسلقوش بزاف، خليوه شويه شد راسو. صافي غادي نقيها ونرجع معاكم. هنايا بعد ما نقيت الشيفلور ديالي هانتوما درتو هكا الشجيرات الصغيورين، شجيرات بحال هذا الشكل هكا. صافي راني غسلته مزيان وعندي هنايا الماء سخون، ما نقفلش عليه، غير ندير تسلق وصافي درت واحد شويه ديال الملح هنايا. غادي ندير الشيفلور ديالي نديروه في شي طنجره ولا في شي كاسرونه، المهم اللي كان. صافي غادي نخليه حتى تقريبا واحد 10 ديال الدقائق كيكون تسلق. اللي بغى يدير واحد الطريف د الحامض وواحد الفص ديال الثوم يدير، انا خليته غير هكا. صافي غادي نديرو يتسلق ونصفيه ونرجع معاكم. بعد ما سلقت الشيفلور ديالي انا صفيته في الشبيكه وهو كيبرد، هانتوما راه مازال البخار فيه. غادي نخليه يزيد يبرد شويه. خلاص غادي نقسمو على 3 ديال الحصص. انا قلت لكم غادي ندير 3 ديال النويعات. غادي نهز شويه. الطريقه الاولى غادي نديرو بصلصه الخردل لا موطارد. غادي نحتاج فيها واحد ملعقه صغيره ديال الموطارد، غادي نحتاج واحد ربع ملعقه ديال الابزار، شويه د الملح، غادي نحتاج واحد الملعقه صغيره هنا ديال الخل الابيض ولا ديال الحامض اللي بغيتو، غادي نحتاج فيها نصف كاس ديال زيت الزيتون. هذه الطريقه الاولى. المكونات ديال الطريقه الاولى. المكونات ديال الطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه دائما كنحتاجو الشيفلور. غادي نديرو بصلصه البيشاميل راه معروفه. غادي نحتاج فيها 2 معالق كبار ديال الزبده النوع الجيد، 2 معالق ديال الفرص طحين الدقيق الابيض مغربل. غادي نحتاج جوز الطيب، واحد ربع ملعقه الكوزه، هي الكوزه محكوكه، واحد شويه د الابزار، ربع ملعقه الملح حسب الذوق. غادي نحتاج 50 غرام ديال الفرماج محكوك. غادي نحتاج هنا نصف لتر ديال الحليب العادي. صافي هذا الشيء. هذه الطريقه الثانيه. الطريقه الثالثه غادي نحتاج دائما الشيفلور واحد الكميه. غادي نحتاج الشيفلور بالبيض مقلي، راه معروف حتى هو. غادي نحتاج فيه واحد بيضه واحده، انا 2 معالق كبار ديال المعدنوس، غير المعدنوس، شويه ديال الملح، هنايا شويه ديال الابزار، ربع ملعقه صغيره. هذا بالنسبه للشيفلور مقلي. الطريقه الثالثه. بالنسبه للطريقه الاولى ديال بصلصه الخردل نسيت ما قلت واحد المكون. غادي ندير له الثوم القصابي، هو عندي هنايا، غادي نقطعو نضيفو في الصلصه الاولى. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. في واحد الزلافه في شي اناء غادي نضيف ملعقه ديال الخردل قلت لا موطارد والملح والابزار. غادي نضيف ملعقه صغيره ديال الخل. صافي غادي نبقى نخلط هكا، نخلط تدريجيا. غادي نبقى نضيف الزيت، هنايا نصف كاس ديال زيت الزيتون هنايا عندي. بغيتو ديروا خلطوها ولا ديروا زيت المائده ديروا. غادي نبقى نخلط هكا حتى تصبح الصلصه كثيفه هكا ثقيله، تولي الصلصه ثقيله. هانتوما غادي نبقى نخلط وانا كنضيف في الزيت. صافي نرجع معكم باش ما يجيش الفيديو طويل. هانتوما راه كتبقى تثقل. صافي عاود غادي نزيد واحد شويه.
صافي غادي نبقى نضيف الزيت تدريجيا قلت الى ان تصبح الصلصه كثيفه. صافي هكا ونرجع معكم. هنايا هانتوما شفتوا الصلصه كيف حصلت عليها. صافي ولات ثقيله. دابا جبت الشيفلور ولا القرنبيط ديالي. ديروا نتوما في اي صحن. انا درتو هنايا في هاد الطبيصلات هادو. المهم نوريتكم غير نوع واحد، بغيتو ديروا كلشي في هذا النوع هذا ديروا. المهم انا درت لكم نوعت لكم وديروا نتوما اللي بغيتو. صافي وكنرشها هكا بالصلصه هكا من الفوق. كتجي زوينه هكا مع الاسماك مع اي طبق كيجي رائع. نبدلو دابا تبارك الله موجوده البقوله الشيفلور الخضر كلهم هادشي ديال التشرميل. صافي بركه. اللي بقى غادي نقدمو في الطبيصل هانتوما. صافي غادي نرشو بالثوم لا سيبولي الثوم القصابي راني قطعته هكا. صافي غادي نزين به. صافي هي هذه السلطه الاولى. دابا غادي ندوزو للطريقه الثانيه. بالنسبه للطريقه الثانيه غادي نضيف الزبده. غادي نديرها تذوب تبدا تذوب واحد شويه. الطريقه ديال البيشاميل راه معروفه كلشي كيعرف يصايبها. صافي غير تبدا تذوب. هنا 2 معالق كبار ديال الزبده درت. غادي نضيف لها 2 معالق كبار ديال الدقيق راه مغربل طحين الفرص. صافي غادي نبدا نخلط. صافي حتى نذوب شويه الزبده. هنا بعد ما ذابت الزبده غادي نضيف الطحين وانا كنحرك هكا. صافي غادي نحرك الكل حتى ندمج الطحين مع الزبده هانتوما. صافي في هذه المرحله غادي نضيف الحليب تدريجيا حتى تعقد الصلصه. بسم الله. صافي انا نضيف الحليب وانا كنخلط حتى كتقال الصلصه ديال البيشاميل. صافي النار ما تكونش مجهده باش ما تلصقش. نتوما هي كتسخن نتوما كتحركوا. صافي منين تقل غادي نرجع معكم. المهم هذه سهله ماشي شي حاجه. صافي منين غادي نكمل الحليب غادي نضيف في هذه المرحله جوز الطيب والابزار والملح. صافي في هذه المرحله هانتوما بدا كيختار هانتوما بدا كيتقل هذا البيشاميل. دابا انا كملت الحليب. ديك الحليب درتو كله. غادي نضيف الملح والابزار وجوز الطيب البوزه عفوا. صافي وغادي نحرك هكا. صافي حتى تزيد تقل واحد شويه. المهم ما تبقاش خفيفه بزاف وما تقصحوهاش بزاف. صافي وغادي نطفي عليها. هانتوما غادي نوريكم القوام ديالو. صافي هانتوما لاصوص بعد ما هانتوما ولات خاسره. هانتوما شفتوا القوام ديالها. صافي دابا ديروا السلطه ديالكم في اي طبيصلات ديروها في هادو ولا فانا درتها هنايا بصفه الطويجن هذا. صافي درتها هنايا بغيت نقدمها هنايا. نتوما قدموا فاش ما بغيتو. صافي غادي نسقيها بهاد الصلصه ديال البيشاميل هانتوما على هاد الشكل. صافي والصلصه اللي بقات غادي نديرها في واحد طبيصل ونقدمها في جنب السلطه اللي بغى يضيف. صافي دابا غادي نرش عليها الفرماج هكا. الفرماج محكوك تقريبا انا واحد عفوا واحد 50 غرام. المهم ديروا الكميه اللي بغيتو نتوما. صافي غادي نرشوا بالفرماج. وهنايا غادي ندخلوا للفران غير يذوب هذا الفرماج هذا ويتحمر واحد شويه الشيفلور. صافي وعاد نخرجوا. ضروري ندخلوا للفران ولا الميكرو اوند اللي كان. صافي هانتوما السلطه ديالنا كي كتجي رائعه حتى هذا الشكل هذا كيجي زوين. الطريقه الثالثه والاخيره غادي ندير واحد البيضه الحبه ديال البيض. بالنسبه الى كنت انا وريتكم غير كميه صغيره. الا كنتو غادي ديروا بزاف مثلا غتقليو بزاف ضعفوا المكونات. درت انا واحد حبه بيض.
هنايا درت الابزار والملح. الملح ديرو على حساب الذوق، حيت راني سلقتو في الملح. غادي ندير المعدنوس، غادي نخلط بعدا هاد البيضه صافي، ونضيف 2 معالق كبار ديال المعدنوس صافي، وغادي نخلط الكل هكا. بالنسبه اللي بغا يدير بحال التشرميله ديال الحوت، كيجي بحال اللي كتاكلوا الحوت مقلي، يمكن لكم ديروا الهريسه، التحميره، الكمون، صافي الشرموله ديال الحوت. وغادي هو البيض هكا. المهم انا درتو غير الابزار والمليحه كيجي زوين. بالنسبه اللي بغاها على الطيبه ديال الحوت، انا قلت لكم ديروا له الشرموله ديال الحوت حتى هو كيجي زوين صافي. دابا غادي نبقى انا درت الزيت هنا كيسخن، غادي نجيب هاد الشجيرات ديال الشيفلور، غادي نغمسهم هنايا ونقليهم في الزيت صافي. قبل ما نبدا نقلي بعدا انا نوريكم هذا اللي حيدت من الفران. انا يلاه حيدته، هذا اللي درت بالبيشاميل والفرماج. نتوما كيفاش كيتحمر كيجي رائع صافي. باش ما ننساش في الفران يتحرق، غادي نخليه على جنب حتى نقدمه وصافي. غادي ندوز نبدا نقلي الشيفلور ديالي صافي. دابا راه سخن الزيت، كنوجدو هنايا واحد الكاغيط نشف باش منين تقلى نديرو هي يستقطر من الزيت صافي. هكا كنغمسو الشيفلور هكا في هذا البيض مزيان صافي، ونديروه في المقله. الزيت يكون سخون صافي، وغادي نحمروه. ما نخليوه حيت كيشد واحد شويه، خصو يتحمر على خاطرو. حمروه من الجوانب مزيان، عاد نحيدوه ماشي تخليوه ابيض هكا صافي هكا. وغادي نتلاقى معكم في التقديم. صافي هانتوما شفتوا حتى يتحمر من التحت، عاد قلبوه. المهم انا بديت كنقلب فيه حتى هاد الطريقه كيجي رائع زوين. الوليدات اللي ما كيعجبهمش الشيفلور غادي يوليو ياكلوه بهاد الطرق هادو اللي عطيتكم صافي. ان شاء الله دابا نشارك معكم بالبريوات، حتى هو كيجي رائع، كيجي بحال المخ، كيجي زوين صافي. غادي نخليه يزيد يتحمر شويه ونتلاقاو في الشكل النهائي. سلطات القرنبيط او الشيفلور كيجيو على هذا الشكل. ديك 3 ديال النويعات، هذه بصلصه الموطارد ولا سيبوليت مزينه بالثوم القصبي، هذه بصلصه البيشاميل محمره في الفران، كتجي حتى هي زوينه. هذا بالبيض مقلي صافي. رافقتهم بهاد الصلصات اللي بقاو. نتمنى تعجبكم الفكره ويعجبوكم الشليضات ديال اليوم، ونتمنى تجربوهم كيجيو بنان وزوينين. وشكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله.